ليش منشوف السما زرقاء بالنهار؟ هذا السؤال لطالما كتير منا تساءله وهو صغير، وكان الجواب يختلف معظم الأحيان. ففي ناس بيقولوا إنه البحار والمحيطات زرقاء، وبالتالي بينعكس الضوء من المي على السما ومنشوفها زرقاء. وهذا الجواب بالطبع مثل ما بنعرف مانو صحيح. ومن الجهة الأخرى في ناس عندهم معرفة بهيك أمور بيقولوا لا، السبب هو إنه ضوء الشمس أبيض، وبالغلاف الجوي الضوء الأزرق بينتشر أكثر من باقي الألوان لأنه طول الموجة أقصر، ومشان هيك منشوف السما زرقاء. مع إنه هذا الجواب مقنع، حتتفاجئوا إنه مانو الجواب الكامل. لو منطلع على الطيف الكهرومغناطيسي حنشوف إنه الطول الموجي للون البنفسجي أقصر من الأزرق، فإذا كان هذا الجواب صحيح مفروض نشوف السما بنفسجية، بس نحن ما منشوفها بنفسجية، والسبب له علاقة بالعين. شبكية العين فيها خلايا مخروطية حساسة لثلاث ألوان: أخضر، أحمر، وأزرق. بس هدول الخلايا كمان حساسين جزئيا برا نطاق ألوانهم، يعني حتى لو انك عم تشوف اللون الأزرق، الخلايا الحمر والخضر لسه شوي فعالين بهذا النطاق مثل ما حنشوف بهذا المخطط. ولو بتتذكروا الأخضر والأزرق المخضر بينتشروا أكتر من الأحمر والبرتقالي، واللي يعني إنه الخلايا الخضر بيتفاعلوا أكتر من الحمر، وهذا يعني إنه من المفروض إنه نشوف السماء أقرب للفيروزي. وهون بيجي دور اللون البنفسجي. لو نرجع شوي لورا بالمخطط حنشوف إنه في منطقة قبل منطقة اللون الأزرق الخلايا الزرق فيها حساسة نوعا ما، وكمان بهاي المنطقة الخلايا الحمر حساسة أكتر من الخلايا الخضر لحد معين، وهاي المنطقة هي منطقة اللون البنفسجي. لاحظتوا شو صار؟ عنا انتشار قوي للبنفسجي بالغلاف الجوي، زائد انتشار للأزرق، وانتشار خفيف للأخضر. لو نرجع للمخطط، هذا يعني انه ناتج الخليط هو تفعيل خفيف ومتساوي للخلايا الخضر والحمر، وتفعيل قوي جدا للخلايا الزرق. وهون بتيجي الخدعة، خلينا ناخد شقفة من حساسية الخلايا الزرق ونخلطها مع حساسية اللونين التانيين، يعني بنخلط شوية أخضر وشوية أحمر وشوية أزرق، واللي بيعطونا بالطبع اللون الأبيض. بس لا تنسوا باقي عنا كمية أزرق، لو خلطناها شو بيطلع معنا؟ أتصور أنكم حزرتوا، اللون الأزرق الفاتح اللي منشوفه لما منطلع على السما بالنهار. بتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. لا تنسوا ضغط الأزرار الموجودة تحت اللي كل واحد على اليوتيوب بيلكم تضغطوها. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.